صيد قناديل البحر أمر شديد الخطورة. يمكن للدغة واحدة أن تقتل الشخص خلال ساعة واحدة فقط، فكيف ينجو الصيادون ويصيدونها بأمان؟ قناديل البحر تستطيع الحركة ولدغ البشر فقط في ماء البحر، لكن عند وضعها في الماء العذب تصبح عاجزة تماما وحتى تتحول إلى وجبة لذيذة. يستخدم الصيادون المهرة هذه الحيلة للتعامل معها بأمان، محولين مخلوقا قاتلا إلى شيء صالح للأكل. إنها مهارة خطيرة، ولكن بالطريقة الصحيحة تتحول قنديل البحر من مفترس قاتل إلى صيد آمن ولذيذ بشكل مدهش.